السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برج الميزان، ايه اللي ممكن يحدث معاكم لآخر شهر أغسطس 2023، خاصة بالتوزيعة الكوكبية الهامة جدا التي تؤثر على الجميع خاصة أنتم، لأن تلك التحركات موجودة في بيتكم ال 12، والبيت ال 12 بالنسبة لكم بيت مش سهل، هو بيت الحقائق وبيت كشف ما بداخلك وكشف أغراض من حولك. هتكلم معاكم عن أمور من الممكن أن تحدث معكم خاصة من يعاني والأغلبية منكم بتعاني. هتكلم معاكم بالتفصيل عن أمور ومستجدات من الممكن أن تحدث معكم خلال تلك الفترة بالتفصيل. طبعا اللي انا بقوله ده نتيجه لنفسيتكم انتوا، تلك التحركات الكوكبيه وتاثيرها على شخصيتكم، لان اللي بتسمعه او لو بتسمعه لاي حد بيطبق التوزيع الكوكبيه على على اي برج وخلاص، ما بيراعيش شخصيه كل برج. ده اللي انا بقوله ليكم بقى، انا براعي شخصيتكم وبقول شخصيتكم هيحصل معاها ايه نتيجه تلك التاثيرات الكوكبيه. اولا، لا تدخلوا انفسكم في اي شيء مش بتاعكم. تاني، بص يا راجل الميزان، انت حد اجتماعي جدا وحد من الناس اللي بتعرف اسرار الكون، يعني اسرار الناس حواليك كلها بتعرفها نتيجه للمعارف والاصدقاء. اوعى تدخل نفسك في حاجه لا تعنيك، اوعى تستمع خلال الفتره لاي امر او تدي رايك في اي امر هتبقى انت الغلطان. انا بقول لكم على حاجات احذروا منها. طبعا التحركات القويه بتاثر عليكم انتوا في شخصيتكم وبتكتشفوا حاجات كتير جدا، لكن انا بتكلم على امور ما تتصرفوش فيها. طبعا انا شرحت في حلقه سابقه في القناه الثانيه، لكن اوعوا خلال الفتره انك تدخل نفسك فيما لا يعنيك بحب وقلب طيب حتى لا تنال ما يرضيك. اللهم اني بلغت. الفتره ستكون دائما الناس متربصة بيك لرأيك، حتى لو كانت عايزة دعمك. يعني هتلاقي ناس عايزة مثلا استشارتك وفي الآخر أنت هتطلع غلطان. فاهمين انتوا الفكرة دي؟ دايما انتوا بتقعوا فيها عشان انتوا ناس طيبة، ودايما بيعلقوا عليكم الشماعة، يعني دايما بيتعلق عليكم الشماعة في أي غلط، مع انك مش بتبقى قصدك. انت مثلا حد بيلجأ اليك وبتحاول انت يعني تجاوبه او تراضيه، لذلك اوعوا احذروا خلال الفترة الاجواء غير مساعدة، واعلموا كده ان اي حاجه ممكن تدخلوا فيها هتكون ممكن ضدكم براي، باستشاره، باي شيء. تاني نقطه، حاولوا قدر الامكان ان محدش ياخد قرار مصيري. ده بقى بالنسبه لشخصيتكم انتوا. ليه؟ التسرع من سمه المرحله، التسرع والهوائيه. انت اصلا برج هوائي، لكن الهوائيه هتزداد قوي في انك تاخذ قرارات مصيريه. لذلك احذروا ثم احذروا من اتخاذ اي قرار من الممكن ان يكون قرار نهائي. عايز تاخد القرار، فكر 1000 مرة، فكر بدل المرة 10 قبل ما تاخد اي قرار، خاصة بالعلاقات العاطفية او مع العائلة. اي حاجة مع العائلة او العلاقات العاطفية، لان شعورك هيزداد قوي انك يجب ان انت تاخد قرار. انا بتكلم على الناس اللي مش عايز، يعني في ناس ملهاش حل لازم تاخد قرار، ده امر طبيعي جدا، لكن مش كل الناس زي بعض. يعني في ناس عندها ظروف قويه جدا، ده لازم ملوش حل انها مثلا تاخد قرار بالانفصال، ده امر طبيعي، لكن مش كل الناس كده. عشان كده انا بحذر ان الطاقه دي هتكون عند الجميع. القرار المتسرع خطر كبير. القرار المتسرع خاصة القرارات التي تتعلق بالعائلة أو شريك الحياة أو المقربين اللي أنت بتتعامل معهم يوميا. نقطة تانية وخطيرة، الأسرار. فستجد من يحاول أن يعرف الأسرار، وده في حد ذاته بداية دمار. النوايا ستكون سيئة جدا وستكون تحت المنظار فترة مش هزار. وهتجد من يحاول أن آه، يريد الدخول إلى عقلك، إلى أفكارك، إلى تطلعاتك خلال الفترة القادمة. لذلك احذروا. هتلاقي ناس حاشرين مناخيرهم في حياتكم الفترة دي، هتلاقي ناس حاشرين مناخيرهم في حياتكم الفترة دي. عشان كده بقول احذروا من
الأسرار، فالأسرار دمار. الأسرار دمار. فترة حاولوا ان انتوا تحافظوا على خططكم القادمة، أسراركم العاطفية، أسراركم المالية. مع أن عارف إن المال قليل جدا الفترة دي، لكن حاولوا برضه قدر الإمكان تخبوا ده، محدش يعرف إيه اللي في دماغكم خلال الفترات القادمة. طيب، نقطة تانية، ودي بعتبرها برضه من النقاط الخطيرة جدا: حسن التصرف. حسن التصرف في المفاجآت الغير متوقعة من شخصيات غير متوقعة. يعني شخص ممكن يحدث تصرف ما تجاهك، تصرف غير متوقع، ومن الممكن أن يدخل إلى قلبك الحزن لأن الشخص ده قريب جدا ليك. المفاجآت دي توقعها خاصة من الشخصيات اللي انت شاكك فيها. الحاسة السادسة عندك هتكون عالية جدا. يعني انت مثلا لو حاسس ان في شخص بقاله فترة كده متغير عليك، توقع منه انه ممكن ينقلب عليك في حاجة، او انه يواجهك في شيء. خدوا بالكم، التراجع ده بيؤثر على الجميع، لكن انت من اكثر المتاثرين بتراجع عطارد، ومن اكثر المتاثرين بانتقال الشمس الى بيتك ال 12، ومن اكثر المتاثرين بانتقال المريخ الى بيتك. خدوا بالكم الشهر الجاي انتوا اكثر حظا. الشهر الجاي انتم هتبدا معاكم الدنيا تنقلب لصالحكم، لكن هي فتره بتعدي. واللي انتوا فيه دلوقتي، يعني الناس اللي في حزن او الناس اللي في سعاده دلوقتي مثلا، الشهر الجاي هتبقى في حزن وانت هتبقى في سعاده. هي دي يعني، هي بتدور، هي دايره بتدور. لكن الفتره دي، طب ليه الفايده؟ عشان تكتشف مين بيحبك ومين عدوك. شوف رحمه ربنا، عشان تكتشف، عشان ما تبقاش على عماك، عشان ما تبقاش ماشي في طريق وما تعرفش مين ضدك ومين وياك. ده اللي بيكشفوا لك تقلبات الكواكب كل فتره، لان كل زمن بتعدي بتعرف شخصيات جديده، بتعرف كده جديد. فلما بتيجي دوره بقى الشمس، لما تكون في منطقه حساسه شويه، بتبرز بقى مكانه هذا الشخص، وده اللي بيحصل معاكم دلوقتي. عشان كده فتره تغييرات كبرى تحدث مع الجميع، والتحذيرات اللي بقولها دي تحذيرات خطيره ومهمه. توقعوا لو انت عندك الحساسات هتكون عندك كبيره جدا. توقع لو انت عندك تلك الحاسة تجاه بعض الشخصيات، اعرف انها حقيقة، واعرف انها امر واقع، واعرف انها من الممكن ان تحدث. امر مهم ويجب ان ننتبه اليه، ويجب ان ناخذ حذر. فترة مهمة. في ناس اللي بتقول فترة صعبة، السهل ما بيجيش الا من الصعب. السهل ما بيجيش الا من الصعب، والنجاح ما بيجيش الا لا قدر الله من الكوارث. خدوا بالكم بس، يعني الواحد لما بينجح او بيغير حياته للافضل، تعرف انه مر بمشكله، على الاغلب مر بمشكله صحته من الغيبوبه اللي كان عايش فيها. ان شاء الله تكونوا بخير. ما تنسوناش بالدعم والاشتراك في القناه بتاعتي الجديده. يا رب كده حبايبي برج الميزان، جميع الاخبار تكون بامن وامان. سلام عليكم.